امبارح اجى مطرب على لبنان، عمل حفلة وحضرها جمهور لبناني كبير وكانت ناجحة. فطلع بعض الناس السخفة والتافهين صاروا يقولوا انه شوفوا اللبنانية الوضع الاقتصادي متدهور وهن عم يسهروا وخير ان شاء الله. يعني اذا كان الوضع متدهور بيقعدوا الناس ببيوتها يعني وبيكونوا بحالة حزن. فاللبناني كل عمره معروف يا حبيب قلبي انه بايام الحرب، نحن بايام الحرب كانت العالم تروح تخلق اي فرصة لحتى تنبسط. هذا طبع اللبناني، اللبناني بكل ظروفه بيخلق اي فرصة حتى يكون فيها مبسوط. وبعدين يلي معه مصاري حبيبي ما يقصر فيه، بيروح بيسهر عادي. يعني وين المشكلة إذا واحد معه مصاري وبده يروح يسهر؟ حتى اللي ما معه مصاري، اللبناني معروف بيتداين ليروح ينبسط ويبسط حاله. فمش أحسن ما يقعد ببيته وحاطط إيده على خده وعم يلطم وإنه الوضع الاقتصادي متدهور، يعني ما بيكفي الوضع الاقتصادي المتدهور كمان ممنوع ينبسط. فكبروا عقلكم شوي وبلا سخافة.